السلام عليكم. هنتكلم عن أصوات النفس breathing sound. كلمة auscultation معناها إن أنا أسمع بالسماعة بتاعتي. لما أسمع بالسماعة الطبية بتاعتي على صدر العيان يبقى أنا كده بعمل auscultation. أنا عندي أصوات التنفس، فيها أصوات طبيعية وأصوات غير طبيعية. الأصوات دي لو أنا سمعتها في أماكنها الطبيعية يبقى دي أصوات طبيعية ودليل إن الرئة سليمة. عندي 3 أنواع من الأصوات الطبيعية في الرئة. في عندي نوع اسمه تراكيال بريسنج ساوند، من اسمه تراكيال يعني بتسمع على التراكية، وفي برونكو فيزيكولر وكلمة فيزيكولر. أولا عندي التراكية بريسنج ساوند، بكل بساطة ده الصوت اللي أنا بسمعه على التراكية في المنطقة دي بس. This sound that heard over the trachea and دي المواصفات بتاعته loud tubular quality، كأنك وانت بتسمعه كأنك بتسمع صوت ماشي في تيوب، في أنبوبة كده، وصوت يعني لاود، صوت عالي. التراكيال بريسز ساوند ار هاي بيتشد ساوند، صوت تردده عالي يعني قوته عالية. The expiratory component equal to or slightly longer than the inspiratory component، يعني الاتنين يا اما متساويين يا اما الاكسبيراتور اطول سنة بسيطة من الانسبيراتور، يعني تسمع الانسبيريشن تقريبا قد الاكسبيريشن. ده التراكيال بريسنج ساوند. طبعا التراكيال بريسنج ساوند لما يتسمع في مكانه يكون ده طبيعي. النوع التاني من النفس عندي هو الفيزيكولار بريسنج ساوند. الفيزيكولار ده اللي هو بيتسمع على الرئة، اللي هو باللون الاسود ده كده، اللي بيتسمع في كل انحاء الرئة. This breath sound that heard over the lung bring على الرئة نفسها of a healthy person. This is called normal breathing sound. يبقى طبعا احنا لما نيجي نسمع الرئة بنسمع غالبا، مش بنسمع الجزء ده كده، بنسمع باقي الرئة، فبنسمع برونكيال او بنسمع فيزيكولار بريسنج ساوند، وده الصوت الطبيعي. طبعا بيتسمع فين؟ اكتر حاجه بيتسمع في البيزس اوف ذا لانج. طبعا بنسمع من قدام بالصدر من قدام، وبنسمع في الصدر من ورا. دي اكتر اماكن يتضح فيها الفيزيكولار بريسنج ساوند. طبعا مقارنه بالتراكيال it is lower in pitch and intensity، يعني اقل في البيتش والانتنستي مقارنه بالتراكية. كده باقي نوع ثالث من انواع الاصوات الطبيعيه في الرئه، هو اسمه برونكو فيزيكولر، هو الوسيط ما بين الاثنين. وده طبعا بيتسمع في النص كده، اللي هو المنطقه دي اللي هي من قدام المنطقه حوالين الاسترنم، ومن ورا المنطقه اللي بين الاثنين اسكابولا. The breath sound that heard around upper half of sternum ده في الانتيريور chest من قدام، وبتسمع ما بين between two scapula في الظهر. This is not as loud as the tracheal breath sound. طبعا هو اقل شويه من التراكيال بريسنج ساوند، اقل شويه في البيتش بتاعتها. طبعا الميزه بتاعته ان هو ايكوال، هو ده الوحيد اللي فيهم الايكوال انسبيراتور اند اكسبيراتور كومبوننت، يعني الجزء الانسبيراتور والاكسبيراتور الاثنين زي بعض بالملي. ده بالنسبه للاصوات الطبيعيه في القلب. تعالوا الاصوات الطبيعيه سوري في الرئه، تعالوا نسمعهم دلوقتي وعشان نعرف نميزهم ونفرقهم عن بعض. بالنسبه للبرونكيو او برونكيال ساوند، ده لو اتسمع على المكان بتاعه اللي احنا قلناه فده يعتبر نورمال، ولكن خلي بالك ممكن يتسمع في اللنج بريفري، يعني يتسمع مكان الفيزيكولار بريسنج ساوند. يعني المنطقه دي مثلا البيز دي بتاعت اللنج المفروض اسمع فيزيكولار بريسنج ساوند. لو سمعت عندي برونكيال ساوند ده يبقى ابنورمال طبعا، وده دليل على امراض زي ايه؟ ممكن يكون نمونيا، التهاب رئوي، وممكن تكون بلورال افيوجن، وممكن تكون اتلكتيزس. اتلكتيزس يعني ضمور في الالفيولاي او الحويصلات الهوائيه بتاعه اللنج. بلورال افيوجن يعني ميه حوالين الرئه، او نمونيا يعني انفكشن او صديد داخل الرئه نفسها. فالحاجات دي تخليك تسمع برونكيال ساوند في مكان غير مكانه يتسمع في اللنج بريفري. لو جينا كده نشوف، عندك ده التركيال ساوند، ده الانسبيريشن وده الاكسبيريشن. تلاحظ ان هو هاي بيتش ساوند وتيوبيولر، كأن الهواء ماشي في تيوب. وطبعا تلاحظ ان الانسبيريشن والاكسبيريشن يعني تقريبا قد بعض،
وفي النص كده مسافة بينهم تميز الانسبيريشن عن الاكسبيريشن. بعد كده عندنا الفيزيكولار ساوند، ده مقارنة بالتيوبيولر، هو لو بيتشد وراسلينج كواليتي مقارنة بالتراكية. ده الانسبيريشن وده الاكسبيريشن. ده الفيزيكولار بريسنج ساوند، وده الصوت النورمال بتاع الرئة. طبعا هنا الانسبيريشن باين ان هو اطول من الاكسبيريشن، وكمان الاكسبيريشن سوفتر يعني اقل شويه في الحده من الانسبيريشن. ده النورمال فيزيكولار بريسنج ساوند. بعد كده عندي الوسط ما بينهم البرونكو فيزيكولار بريسنج ساوند، هو الميديم بيتش ما بين الاثنين. ده الانسبيريشن وده الاكسبيريشن بتاع الصوت. انسبيريشن اكسبيريشن. طبعا الصوت ده الانسبيريشن والاكسبيريشن نسبتهم متساويه تماما. هندخل بقى في الاصوات الابنورمال. اول حاجه عندي هي دايمنشن بريسنج ساوند. طبعا دي مش محتاجه ان احنا نسمعها، لان دايمنشن بريسنج ساوند يعني انا مثلا اسمع الصوت على اللي هو البرونكيال بريسنج ساوند الاقيه قليل او الاقيه مش مسموع عالي. اسمع الفيزيكولار ساوند على اللنج بريفري ما اسمعوش، اسمعه بصوت واطي. ده اسمها دايمنشن بريسنج ساوند. The sound intensity at site of generation يعني الصوت في مكانه، زي مثلا ايا كان في اللارج اير واي مثلا از ريديوست، الصوت قل في مكانه ايا كان مكانه ايه. The intensity of sound created by turbulent flow through the bronchi is reduced. الصوت قل with shallow or slow breathing pattern. لو الصوت اللي بتسمعه على البرونكاي قل والمريض بتاعي شالو اند سلو بريسنج بتنفس ببطء وبشكل طفيف، ده مثلا ايه؟ يبقى دايمنشن برونكيول او برونكيو فيسيكولار بريسنج ساوند. ده بيحصل في حالات زي مثلا ميجور سيديشن التخدير الكلي. لو في انسداد في مجرى النفس اوبستراكشن في الاير واي، زي مثلا في مخاط ميوكاس بلاج وده سادد مجرى النفس بشكل كامل، واللانج هايبر انفليتد يعني الهواء فيها مش بيخرج زي حالات الانفيزيما، ده بيزود الاتنيويشن يعني ضعف اصوات النفس. يعني اصوات النفس في الرئه كلها تسمعها ضعيفه، لان هنا مجرى النفس مسدود او الرئه مليانه هواء ومش بيخرج انفيزيما. لو في حاجه حوالين الرئه سواء هواء زي النيوموثوركس او ميه زي البلورال افيوجن، ده يعني حوالين الرئه في البلورال سبيس طبعا، او مثلا واحد اوبيز يعني وزنه تقيل في دهون كتير حوالين الصدر، كده انت مش هتسمع صوت النفس كويس، هتلاقي ريديوس ترانسميشن اوف بريسنج ساوند. اصوات النفس انتقالها هيبقى ضعيف ومش هتقدر تسمعها كويس ثرو شيست وول. يبقى ده اسمه دايمنشن بريسنج ساوند. بعد كده عندي صوت اسمه ويزس او ويزنج. ويزنج ده صوت الهواء لما يعدي في منطقة ضيقة، يعني مثلا الهواء معدي كده المنطقة دي قامت ضيقة كده، فصوت الهواء لما يعدي في المنطقة الضيقة دي يعمل صوت ويزنج، صوت صفير generated by vibration of wall of a narrowed or compressed airway. الايرواي في المنطقة دي ضيق أو compressed مضغوط، فالهواء لما يعدي يعمل اهتزازات. يعمل صوت اهتزازات، صوت الاهتزازات دي تعمل wheezing. The diameter of an airway may be reduced. طبعا القطر هنا قل بسبب مثلا برونكوسبازم ان هو اتقفل او ميكوزا الإديمة حصل فيه تورم أو increase the mucus production في المنطقة دي في مخاط كتير، أو foreign object obstruction في عملة معدنية أو أي حاجة سدت مجرى النفس في المنطقة دي. المهم مجرى النفس في المنطقة دي اتسد. انسداد طبعا ايه؟ جزئي. في
فبيطلع صوت الويزنج ده اللي هو low pitched continuous sound. صوت low pitched وcontinuous مستمر. often associated with the presence معاه كمية كبيرة جدا من المخاط في الايروي. هو قلنا اهو البنت دي مضايقة قافلة بقها كده وبتطلع صوت مستمر موسيقي كأنه صوت موسيقي. ده الويزنج. ويزنج مين طبعا بوليفونيك يعني في ده الانسبيريشن وده الاكسبيريشن. طبعا هو صوت موسيقي طبعا واضح جدا اثناء الاكسبيريشن، وبخلي الاكسبيريشن اطول بسبب انسداد الايروي. بعد كده عندي صوت اسمه رونكاي. الرونكاي دي هي زي الويزنج بالظبط، ولكنها ايه؟ الانسداد اقل من الويزنج، فالصوت يعني اقل شويه. رونكاي is continuous breathing sound، بيكون اثناء الانسبيريشن واثناء الاكسبيريشن. unlike wheezing رونكاي may be cleared by coughing، يعني المريض لو كح كده طبعا هيخرج السكريشن فصوت الرونكاي هيهدى شويه. compared to wheezing it's low in pitch، طبعا لان الانسداد اقل والمخاط اقل فالبيتش بتاعتها اقل. This sound is common from secretions، بيكون في افرازات موجوده في اللارج ايروي في امراض زي السي او بي دي والسيستيك فايبروزس والبرونكيكتيزس والنمونيا. كل الامراض دي تعمل مخاط كتير في مجرى النفس فيتسمع صوت الرونكاي. لو جيت تشوف صوت الرونكاي ده الانسبيريشن وده الاكسبيريشن، هو صوت مستمر ولو بيتش ساوند، كونتينيوس لو بيتش ساوند، انسبيريشن واكسبيريشن، طبعا بسبب ان في سكريشن في اللارج ايروي. وده الفرق بينه وبين الويزس، ان هو مستمر. بعد كده عندي صوت مميز اسمه سترايدور. سترايدور ده انسداد برضو، بس ايه الفرق بينه وبين الرونكاي والويزنج؟ الرونكاي والويزنج انسداد في البرونكاي عادي في اللور اير واي، انما ده انسداد في الابر اير واي. والابر اير واي قصدنا بيها ايه؟ قصدنا بيها اللارنكس وما فوق اللارنكس، ده الابر اير واي. وده السترايدور بيتسمع اثناء الان اسبيريشن، انما الرونكاي والويزنج اثناء الاكسبيريشن غالبا، او الرونكاي مستمر. rapid airflow through a narrow side of the upper airway، يعني الهواء بعد في منطقه ضيقه في الابر airway. cause the lateral wall to vibrate، طبعا بتعمل اهتزاز فتطلع صوت عالي جدا high pitched sound often here، ممكن اسمعه غالبا بدون سماعه. بيكون سببه ايه؟ بيجي في الاطفال بشكل مشهور جدا، عدوى في الاطفال زي الكروب انفكشن او الليبيجلوتايتس، الاثنين بيعملوا عدوى في الابر اير واي ويسدوا الابر اير واي، فالطفل يبقى مخنوق وهو بيتنفس عنده سترايدور. او بدون التهاب، او زي يعني التهاب اللي هو بعد الاكستيوبيشن، انا مركب اندوتريكيال تيوب للمريض وشلتها فحصل التهاب في الابر اير واي فيقعد ايه؟ يبقى عنده سترايدور. او كمان فورن بودي انهاليشن، جسم غريب في الابر اير واي يعمل سترايدور. سترايدور از موست اوفن هيرد ديورنج انهاليشن، طبعا بيتسمع اثناء الانهاليشن وممكن تسمع اثناء الاكسهاليشن لو الانسداد سيفير، يعني هو بيتسمع اثناء الانهاليشن، ممكن يتسمع اثناء الانهاليشن والاكسهاليشن لو الانسداد شديد جدا. ده صوت السترايدور، طبعا صوت اختناق ممكن اسمعه من غير سماعه، بيتسمع اساسا اثناء الانسبيريشن، وفي الحالات السيفير زي الحاله دي مسموع عن ناحيتين في الانسبيريشن والاكسبيريشن. بعد كده عندي صوت اسمه كراكلز. كراكلز ده لما الهواء يعدي في اير واي كولابسد، اير واي كولابسد بالشكل ده ويكون الضغط عالي، فالاير واي يتفتح بسبب الهواء اللي داخل ده، فده اسمه يعمل صوت اسمه crackles. Crackles often are produced by movement of excessive secretions or fluid in the airway as air passes through it. يعني في هنا مخاط كتير، فلما الهواء جه حرك المخاط
خلي بالك اللي فات احنا كنا بنقول المخاط بيأثر على الهواء، هنا الهواء هو اللي بيأثر على الايه، على المخاط. In this situation crackles are coarse. طبعا انا عندي نوعين من الكراكلز، عندي كورس اللي هي الكراكلز اللي صوتها عالي وبتبقى مستمرة، وفي عندي فاين. الفاين اللي هي بتتسمع على البيز، على الرئة من تحت، وبيبقى يعني ايه غير مستمرة وصوتها خفيف شوية، وبتبقى اساسا اثناء الانسبيريشن. يبقى انا عندي كورس كراكلز وفاين كراكلز. الكورس بتتسمع اثناء الانسبيريشن والاكسبيريشن، والفاين غالبا اثناء الانسبيريشن فقط. زي اوفن كلير اف ذا بيشنت كاف. طبعا قلنا ان سببها اصلا المخاط، فلما المريض يكح بتخف. Crackles also occur in patient with excessive secretion when collapsed airway pop on during inspiration. طبعا احنا قلنا سواء هنا الايروي فيه سكريشن او الايروي كولابسد، المهم هنا دخل هواء وهنا دخل هواء، فالسكريشن هنا اتحركت او المجرى النفس هنا اتفتح فعمل صوت crackles. The crackling sound in this situation is caused by expulsive equalization of pressure. هنا بسبب تعادل الضغط ما بين الايروي المقفول الكولابسد والمفتوح. طب الكراكلز دي بتحصل في حالات زي ايه؟ زي سي او بي دي، كرونيك برونكايتس والانفيزيما. الاثنين دول نوعين من انواع السي او بي دي. سيفير ايروي اوبستراكشن بتحصل في الاتلكتيزس، النمونيا، ومشهوره جدا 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 في البلمونري ايديما، ومشهوره برضو في البلمونري فايبروزس. اشهر حاجه الايديما والفايبروزس، وطبعا السي او بي دي لان السي او بي دي بيكون فيه سكريشنز كتير في مجرى النفس. لو جيت هنا تشوف هنا الفاين كراكلز، تلاحظ ان هي اثناء الانسبيريشن اونلي، وهي طبعا مش مستمره او مش كبيره زي الكورس كراكلز. بعد كده الكورس كراكلز تلاحظ ان هي مستمره اكتر اثناء الانسبيريشن والاكسبيريشن اكتر من الفاين كراكلز، ويبقى الديوريشن بتاعها اكبر وهاي بيتشد اكتر من الفاين كراكلز. اخر صوت عندي هو البلورال فريكشن رب. طبعا من اسمه انا عندي طبعا في اللنج محيط بيها طبقتين من البلورا. الطبقتين دول واحده اسمها بارايتال بلورا وواحده اسمها فيسرال بلورا. احيانا لما يكون في بينهم تليف او التهاب يحتكوا في بعض فيديني بلورال فريكشن رب. It is cracking or grating type of sound، صوت احتكاك that occur when inflamed pleural membrane. يعني البلورا لما تكون ملتهبه اللي هو حاله البلارزي راب توجذر، الاثنين يحتكوا ببعض. It may be heard only during inhalation، يعني ممكن تسمع بس اثناء الانهاليشن، ولكنها غالبا بتتسمع في البوست فيزز اثناء الانهاليشن والاكسهاليشن. With the intensity of sound increase during deep breathing. واميزها ازاي؟ ان انا اقول للمريض خد نفس عميق، لما ياخد نفس عميق الاقي صوت البلورال فريكشن راب ده عالي. البلورال راب may be heard in patient with، في حالات النمونيا او التليف بالمونري فايبروزس او الامبوليزم جلطه الرئه، او في حالات الثوراسيك سيرجري بعد عمليه جراحيه في الصدر، وبتحصل اساسا في البليرزي او اللي هو التهاب الاغشيه المحيطه بالرئه. هنا هتشوف صوت فريكشنال رب، صوت الاحتكاك. كده احنا خلصنا المحاضره، وكان ده محاضره من محاضرات الشرح للكورس التحضير لاختبار الهيئه للعلاج التنفسي في السعوديه. والى اللقاء ان شاء الله.